كلام مهم بخصوص علم سوريا الأخضر، إذا مهتم تابع معنا الفيديو للنهاية. السلام عليكم اخواني، فيديو اليوم كلام عن علم سوريا الاخضر، هل راح يحطوه باللعب او لا؟ اول شيء التحديث اللي راح يجي حسب الاشاعات انه ما راح يضيف، لكن عندنا طريقة راح نخليهم يضيفونه 100%. راح تسألوني ايش الطريقة؟ شايفين هاي الصورة طالعة عندكم بالشاشة؟ هاي الصورة اقل شيء لازم يسووها 10,000 شخص ويشاركوها على حساباتهم على جميع التواصل الاجتماعي مع اضافة العنوان هذا الهاشتاج. فانتوا لازم تشاركوا المقطع مع اصدقائكم وتعلقوا عشان الفيديو ينتشر اكثر وناس اكثر تشوفه، مشان نخليهم بينزلوا التحديث القادم. وهيك الشركة 100% متأكد انها راح تضيفه بالتحديث القادم. وهذا كان كلامنا عن العلم اليوم، وايش في اخبار راح تنزل او شغلات من الشركة انا راح انشرها واقول لكم عنها. بس اشتركوا وفعلوا جرس التنبيهات، وتارك لكم حساسية اللي يهتم بالحساسية وهيك سوالف، headshot ما headshot بالمستودع. كملوا الفيديو راح اعطيك حساسية نار وبس، والله السلام. Blue team has scored for the first time. Reloading. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. Be calling me, calling me.